هند بنت عتبة بن عبد شمس بن عبد مناف. عبد شمس هذا هو أخو هاشم جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يعني بيتحسب ونسب. المهم أن هند بنت عتبة تزوجت بالفاكه بن المغيرة، رجل ميسور الحال، تميز بالجود والكرم وحسن الضيافة. وكان للفاكه دار خاصة للضيافة، كانوا الناس كيجيو ليها من كل بلاصة وبلا إذن للدخول، حيت الباب كان ديما مفتوح. وراه دار الضيافة هادي ياكلوا ويشربوا ويتجمعوا ويسهروا، واللي عنده شي حاجة كيخرج من الدار متفاجأ. وكانت هند كتسهر على راحة الضيوف وكتخدمهم بالموجود. فواحد النهار كانت هند مع رجلها واستأذنت منه ومشات لبيتها نسات، وخرج هو من الدار. لما خرج الفاكه دخل واحد الراجل غريب قصد بيت الجود والكرم، ولكن تفاجأ باللي زوجة الفاكه هند بنت عتبة ناعسة. وأدبه واحترامه لأهل الدار خلاه يخرج بلا ما يعمل الحس. وهو خارج تلاقى مع الفاكه داخل داره وقال ليه: مالك خارج مزروب؟ واش خديتي بعدا حق الضيافة؟ جاوبه الغريب وقال ليه: الله يجازيك كل خير مولاي، مرة أخرى ونرجع، تفكرت باللي عندي شي شغل مهم، الله يكتر خيرك. الفاكه الشيطان بدا يوسوس ليه في راسه وقال: اواه، كيفاش واحد جاي قاصد بابي، وكيفاش حتى خرج بلا ما ياخد حق الضيافة؟ عمرها ما كانت. لا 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 لا, لا. شي خلة هادي، لا بد ما نعرف اش واقع. لما دخل لقى هند ناعسة في بلاصتها، زعزعها وفيقها من النعاس، والمسكينة ناضت مخلوعة وما عرفاش شنو اللي واقع. تفاجأت لما شافت الغضب والشر في وجه رجلها، وقبل ما تنطق بحرف سولها رجلها سؤال يذوب الحجر: اش كان كيدير هاد الغريب عندك في الدار؟ ردات عليه باللي ما شافت حتى رجل غريب، حيث كانت ناعسة واخر واحد شافت هو رجلها. غضب وثار وخرجها في ديك الليلة من الدار. ورجعات هند لدار باها عتبة تبكي وتنوح على ظلم رجلها ليها وفضيحتها اللي غتصبح على كل لسان. وداك الشي اللي صار باها مرضاش، حيت هيبت وطاحت قدام الناس. سول بنته وقال ليها: جاوبيني وما تخبيش عليا الكلام، وما تخافيش راني معاك. وحتى لكان كلام الفاكه على حق وبصح خنتيه مع الغريب، دابا نمشي ونعمل ليه حد، نقتل راجلك ونسدو الفام، ولا كنتي مظلومه كيف ما كتقولي ناخدك عند كهنة اليمن، الا معاك الحق ياخذوا لك حقك، ولا معاه الحق ياخذوا لي حقه. هند بقات ثابته في كلامها واكدت لباها باللي بريئه من تهم رجلها ليها، وكلامه كله غلط وكذوب. خرج عتبة قاصد بيت الفاكه باش يحلوا هاد المشكله. لما التقى عتبة بالفاكه سولو قال ليه: انا كنعرفك باللي انت رجل بعقلك، وحاشا باش نقلل من عقلك، ولكن اذا كان بصح كلامك على صواب اعطيني دليل وبرهان باللي بنتي خانتك، وكان وعدك باللي غادي ننفذ الحكم على بنتي بيديا وانت كتشوف بعينيك. ولكن الا ما كانش عندك لا دليل ولا برهان تمشي معايا في الحال لعند كهنة اليمن اللي كيقولوا الحق وكيبطلوا الباطل. واش قلتي في هذا الكلام؟ رحب الفاكه بالفكرة ومشاو قصدوا كهنة اليمن. ايوا ما نقولش لكم، مشاو رجال ونساء كبار وصغار، سواء من عائلة الفاكه بن المغيرة ولا حتى عائلة عتبة بن عبد شمس اللي عند كهنة اليمن. لما قربوا يوصلوا وظهرت امامهم جبال اليمن تبدل لون هند. شاف فيها باها وقال لها: الله يا بنتي، علاش ما علمتينيش لما كنا في دارنا بالحقيقة؟ دابا اللي عطا الله عطاه،
صافي وصلنا، وعاد جيش ديال الناس اللي داير بينا، ما يمكنش لينا نتراجعوا. قالت ليه هند: لا يابا، راه لون وجهي ما تغيرش حيت دايره شي حاجه، انا واثقه من البراءه ديالي، ولكن تغير لون وجهي حيت حنا غاديين عند ناس، يعني بشر، يقدر يصيب ويقدر يخطأ، وربما يخطأ ويلصق فينا العار والفضيحه على طول الدوام. دخلت هند لعند الكاهن وهي عارفه باللي كتقمر اما بالشرف ديالها او بالفضيحه. اما باها ففكر في حيله يختبر بها الكاهن باش يتاكد من الحكم ديالو صحيح وما مبنيش على الكذوب والطمع، وشكون من سادات قريش اللي يقدر يعطيه اكثر، ومنها يضمن حق بنته في الحكم. وبالفعل جرب الكاهن في واحد المسألة وتأكد باللي حكمه مبني على الثقة ورجل علم وكيستحق الاحترام والثقة الكاملة. وزاد اختبره في مسألة ديال بنته، جمع عتبة النساء كاملين اللي جو معاه سواء من بني مخزوم وحتى من بني عبد شمس، وخلاه هند وسطهم. واش يقدر هاد الكاهن يميز بين الحق والباطل، ويقدر يعرف الظالم والمظلوم ويطيرها في السما كيف ما كيقولوا؟ جلسوا العيالات في المجلس مجموعين، وبدا الكاهن كيدور على كل وحده منهم وكيحط يديه على راسها، واللي داز من حداها كيقول ليها وقفي على سلامتك، حتى وصل عند المقصوده هند بنت عتبه وقال لها وقفي لا رصحاء ولا زانيه وغتولدي ملكا اسمه معاويه. وقفات هند وراسها مرفوع وحسات باللي تولدات من جديد، وانها من هاد اللحظه ام الملك المنتظر، ولازمها تصون جسدها باش تحظى بهذا الشرف اكثر واكثر. فرح عتبة بظهور الحقيقة وباللي بنته طاهرة وشريفة. أما رجلها الفاكه قرب لحداها يطلب منها السماحة قدام المجلس والحاضرين كاملين. حاول يصالحها ويرضيها بكل الطرق، ولكن رفضت ترجع ليه وطلقها وهو حزين. وما هي إلا أيام حتى خطبها أبو سفيان سيد القوم وتزوج بها ورزقهم ربي بولد وسموه معاوية. وكان كيبان على معاوية النبل والأخلاق وصفات الملوك من صغره، فأصبح سيد قومه وخادمهم وواحد من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم.